السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ لوجي صحي ولذيذ. نعمل إن شاء الله مربى الفراولة. هنجيب 2 كيلو فراولة نفرزها كويس ونغسلها كويس أوي لأن يبقى فيها رمل، وبعدين أقعد أنضفها بقى من الورق الأخضر ده والأعناق بتاعتها. وأبدأ أقطعها. بحب أعمل المربات في البيت أو في موسم الفواكه المتعددة لما بتظهر في السوق. بحب أعملها في البيت لأن بتكون أحسن، أنظف طبعا وأقل سعرا وتكلفة من اللي بشتريها جاهزة، لأن بيبقى عليها جيلاتين وعليها مواد حافظة ومواد ملونة. فدي الأفضل تعملها في البيت، تبقى نظيفة وعاملاها بإيديك وعارفة ايه اللي حطيتيه فيها. بحط على ال2 كيلو فراولة، بحط عليهم 2 كيلو سكر. بحب انا احط سكر بزيادة عشان يحافظ عليها مدة طويلة. وبحط على ال2 كيلو فراولة وال2 كيلو سكر دول عصير ليمونتين. وبعد ما احطهم في الحلة واقلبهم كويس بجيب ثمرة بنجر او شمندر واقطعها قطع صغيرة واخلطها فيهم عشان تديها بس لون غامق شوية وتبقى طبيعية. احطها على النار تغلي. اول ما بتبدأ في الغليان ابدأ اوطي النار عليها خالص واسيبها لغاية ما
تتسبك مع بعضها، والعصير بتاعها يبقى جوسي وتقيل كده، يتشال بالمعلقة تلاقيه متماسك، عشان يحفظها مدة طويلة ومعلهاش أي إضافات. وإن شاء الله تجربوها وتعجبكم، وإذا عجبتكم تعملوا لها لايك وشير وسبسكرايب، وشكرا.